سلام البنات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة. كي راكم تشوفوا البنات هنايا مع الصباح بديتها بتنظيف عميق للكوزينه. انا هنا نقيت كامل ال potager وال faïence تاع الحيطان تاني تاع الحيط هذا اللي فوق ال potager، فاني غسلته كامل نقيته. ونحيت ديك السلة، نحيت فاني داك الناحية هذوك تاع les épices، نحي كلش parce que علاه راجلي قال لي خوي كامل potager بيجيب ال plombier الخدام، قال لي بان نخدم لك installation تاع هذه ال plaque، les plaques هذا تاع هذا الغاز اللي فوق ال potager، قال لي نخدمه لك ندير لك résistance ليه باش تولي طيبي فيه وكاع. وتاني بيشري لي chauffe-eau de bain. راكم عارفين شتا انا ما عندي لا chauffe-eau de bain لا والو، وسما كان خاصني واحد، هذا وين جاب لي واحد، سما راح يشري، سما مع الصباح كي خرج راح يشري، ومن تما قال لي بالك نجيب ال plombier اليوم، لا صطه قاعد زعما ولا لقيته مشغول ولا خدام حتى الغدوه ان شاء الله. قلت له OK. ثم بديت بنقل هنايا، نقيت كاع وخويت له الكوزينة ايا زعما باش كي يجي يصيب كلش خاوي. وهنايا فاني كي كملت الكوزينة ايا جيت للدوش، فاني كانوا باقي لي الحوايج تاع ميرال تاع راسي متاوعي، اودي حاجة كبيرة، surtout هذه ال veste ال rose تاع ميرال، كل يوم تلغسيل، كل يوم الغسيل، تلبسها تخرج بها برا، تشربي حاجة ايفيطاجو ولا حاجة ولا منا تنصيبها كامل مسخه. كيما وريت لكم شفتوا ميرال مع راسي في رحبه فما يتصفق فيه، تصفق فيه، راهي غايره منه ميته، ما عرفتش كاش ندير معاها. انا نقولها زعما سكتيه ولا ديري له sucette ولا حاجة، هي تنسمع هكا الصفقة الصفقة الصفقة، انا نقول بلاك تصفق بيديها، هي لا تخبطها بالصبعه، تتخيل له وجوه احمر. هي بصح نبغي نضربها، بصح كي نشوف عينيها مسكينه ضرتها وكاع، هي نبطل ما نبغيش نضربها. وهنايا خليت الحوايج يدورو، سما غسلتي تاع الدراري نشرتهم ودرت تاوانا فين يدورو، ورجعت للدوش قلت نقي هنايا شوية الحالة تاع الدوش. ايا و لافابو هذه عندنا كل يوم نلقاو، كل يوم ما على باليش انا نغسل، دائما تلقاها مسخه ومزنجره، ما فهمتش انايا والله العظيم، زعما هي وحديه ودائما تلقاها شغل مسخه، تسمى لازم لها كل يوم نلقاو كل يوم نغسل. ايا فاني نقيت هذه المراية كما تشوفوا، ايا ونقيت كامل الدوش، ومن بعد فاني كذا نكمل كامل الحوايج فاني ذاك ننشرهم، ومن بعد نقي الدوش، ومن بعد نفوت لفطوري. البنات اليوم الفطور غادي ندير لكم الكوار تاع مستغاني، ماني في شحال دائما نقول لكم ذاك نشاركها معاكم، ذاك نشاركها معاكم، ومازال ما شاركتهاش معاكم، ذاك نشاركها معاكم اليوم ان شاء الله بربي. المهم خرجوا روعه البنات. هنايا صاي كملت كلش، كملت الدوش، برجع كامل الصوالح في بلايصهم. ايا ومن بعد الحوايج اللي بقاو فاني ذاك ننشرهم، ومن بعد نرجع لفطوري. اقعدوا معايا البنات. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على. شوفوا البنات، انا اول مرة غادي نجرب معكم هادو القوارط تاع الناس مستغانم، انا ما نعرفهمش، انا كليتهم عند وحده حبيبتي كيما قلت لكم الخطرة اللي فات. شحال عندي مده 15 يوم 20 يوم هكا ملي رحت لمستغانم، ودارت لي في الكوارط وهبلت عليهم، عجبوني بزاف بزاف. هيا شافتني زعما بغيتهم وكاع، هيا كانت باقت لها هذه شوية برك، هيا عطاتها لي قالت لي روحي جربيها وشوفي كيفاش يخرج لك. انا شوفوا البنات غادي نجربها اليوم، جاني شباب غادي نشارك معكم الوصفة، ما جاني الشباب هنا نكوبيها. المهم وتاني الا خرجت لي شابه وعرفت نديرها وكاع، يعني لقيت وحده هنايا في غليزان normalement والله ما على بالي وين تسكن. انا المهم عندي فيسبوك تاعها، عندي الحساب تاعها، وال numéro téléphone تاعها، تواصلت معها قالت لي راني نبيع فيهم 25 عام الكيلو. هيا قالت لي زعما لا بغيتي تشري مرحبا بك. انا قلت لها استني ليا شوية، هيا شابه ندير داك نجرب هذا، الا خرج لي شباب نروح نشري ليها، ما خرج ليش وما عرفتش نديرو ما نروح نشري ما نقيس دراهمي. هيا خليكم معايا البنات وشوفوا الوصفة كيفاش غادي نخدمها. شوفوا البنات انا كي ما نعرفش نديرو، انا زعما كاين الطعام زعما ذاك المفتول وكاع كي نغسلوه وكاع نغسلوه شحال من غسله، وكاين هذاك المشري زعما خطات الرشوه ولا ثاني فين نغسله normal بصح ما يتعجن ما والو. انا هذاك اول مرة بنعاوده ما عرفتش، هي قلت لها est-ce que نغسله ولا انا نرشه كيما هكا ونخليه يشرب هذاك الماء تاعو اللي رشيته. قالت لي لا، قالت لي رشيه بالماء مليح مليح، قالت لي وخليه ينشف مليح مليح حتى ينشف، كيما نقولوا حنا ينشف مليح ويبس. قالت لي عاوديه بشوية زيت وديريه ال four. هيا اني كيما يقول لك انا مخليت على ربي، غادي نرشه دروكي بالماء كيما قالت لي. فهمتوا البنات؟ قالت لي بالماء بارد، قالت لي رشيه برك، قالت لي حتى يتشرب كامل هذاك الماء، قالت لي وخليه يبس. كيما تشوفوا معايا البنات هاكا normalement. هيا كيما نخلي هذا الماء يشربه مليح حتى يبس مليح مليح. كي يبس شندير؟ نعاودها بشوية زيت ونديرها هيك normalement. هذا هو، ما نزيدلهش الماء باش نخاف حاجة ما كنتش مجربتها من قبل، نخاف منها البنات ما نكذبش عليكم. هذه هي. وانا كما كتشوفوا البنات بعد ما حليته بالماء، شغل شمخته بالماء كما شفتوني رشيته وكاع، ايا وخليته نشف مليح مليح من هذاك الماء. وهنايا بعد ما يبس درت له شوية زيت، حليته بشوية زيت وغادي نحطوه يفور. وهنا بعد ما فار التفويره برك الاولى، ايا جبت هنا ثاني شوية ماء، راني بنحله بشوية ماء. هنا انا ما نعطيكش الحامي بزاف، اللي حتى نبرده شوية بالمغرف تاع الحطب، ومن بعد عاداش ندخل يديا ونقعد نحل فيه، parce que نبغي ندخل يديا باش نشوف الطعام ولا كيما كواارط ولا est-ce que لا شربوا مليح الماء ولا لا لا، خاطش نعرفهم في يديا خير من المغرف، راكم فاهمين. في يديك تحسي بها est-ce que شاربه ولا ماهيش شاربه. هنا داك شغل نقعد هكا نحرك فيها مليح مليح كيما بيدي حتى تشرب كامل هذاك الماء، وكيما نقولوا حنا تبرد وتنشف. ومن بعد فاني نعاود نجيب الكسكاس تاعي ونعاود لها التفويره الزوجة. البنات شي الحاجة المليحه في هادو الكوارط ما يشدوش التفويره بزاف، زعما كي تحطيه يفور بالخف تمتم تفور، surtout كي عندي كمية صغيرة، مش كيما الطعام كي ديروه يفور يقعد لكم يطول لكم بزاف. ومنه هنايا المهم كيما قلت لكم هنا راني بنديرها في التفويره الزوجة. هذه بعد ما فار راني حطيته فاني درت له شوية ملح، وداك ما هنا ما غاديش نقوي الماء بزاف، خاطش خفت est-ce que زعما خفت منه لي زعما نقوي له الماء يتعجل لي ولا حاجة. علي اول مرة قلت لكم راني سما هذه خطرتي الاولى راني ندير فيها وراني نجرب فيها، بصح المهم الحمد لله يا ربي انا ما خفت ولا لا كنت خايفة، قلت بالك ما يخرجليش مليح ومنها خفت. المهم درت لها شوية ملح فاني شربتها شوية ماء وحليتها مليح مليح وخليتها يبس، وعاودتها فار، وكي فار مليح مليح يعني حطيته ودرت له هنايا كيما كتشوفوا شوية زبدة sole، داك نحلها هنايا مليح مليح، وداك نوري لكم كيفاش جات البنات روعه. انا كنت خايفة منها الا ما تخرج لي شابه مع لي اول مرة نديرها ومنها، بصح خرجت لي روعه البنات. همالي دروك داك نكوموندي هادو الكوارت على اللي قلت لكم عليها، هذيك صاحبه الفيسبوك اللي حكيت معاها، ونشري من عندها. وانتم البنات صحابات غليزان، مانيش نهضر على هاك وهاك، نهضر على بنات غليزان. الا بغيتو تاني تكوموندو من عندها ولا تشرو ولا تجربوهم، تبغوا تذوقوهم كيفاش دايرين، اللي ما تعرف اش ايا راني نحط لكم الفيسبوك تاعها عندي هنايا في القناة في صندوق الوصف ولا حاجة، حتى نقول لها est-ce que لا بغات ولا لا لا. المهم ايا ولا بغيتو تشرو من عندها شرو. وهنا نرجعوا ل la sauce تاعها تاع ال viande hachée اللي غادي كيما نقولوا حنا نخلطوه معاهم. هنايا اش نديرو؟ هنا نديرو حبه بصل كيما نقولوا حنايا، شوفوا حبه بصل وال viande hachée وكاع la sauce اللي بين نخدموها على حساب الكوارت تاعك. كيما انايا عندي كمية قليله برك، سما جبتي حبه بصل moyen قليتها شوية في الزيت، ربيتها وقليتها. وهنا ال viande hachée يشري لي قيس قالي 25 normalement، وهكاك جاني قوي عليه هاك فاهم، بصح normal معليش. ايا فني درتها كيما كيتقلى معاه، ودرت شوية ملح ودرت شوية normalement ديروا زعفران، بصح انا ما كانش عندي درت الكركم، وديروا فتيته قرفه وفتيته فلفل اسود ويوتكم الملح، وثاني على راس المغرفه غير شوية تاع طوماطيس مصبره، وهذه تبغوا تزيدوها تبغوا ما تزيدوهاش. شوفوا البنات انا هذه الوصفة اللي ندير لكم فيها عطاتها لي مولاتها اللي كليتها عندها، يعني حبيبتي تاع مصغانين هي اللي قالت لي كيفاش ديري كيفاش ديري. وثاني دروك كي بغيت نديرها حتى عيطت لها وتاكدت منها من الوصفة نيشان باش يعني نشاركها معاكم وراني ندير فيها. وبعد ما قال لي، قالت لي واللحم، قالت لي كي ديروه كيما هكا لازم تحلوه مليح مليح بالفرشطه حتى يقعد محبب زعما مفركت، ما يقعدش كيما نقولوا حنا مكلبز، راك فاهم، راكم فاهميني زعما كيما هكا. وما قالت لي ومن بعد كي تفركتيه مليح مليح ويتقلى مليح، قالت لي زيدي له شوية ماء على حساب ال viande hachée تاعك. انا زدت له غير شوية ماء يربح كاس، وخليته فيني حتى يتجمر مليح مليح وشرب الماء تاعو وطاب مليح اللحم. راكم تشوفوا البنات هنا نحيته، جبت الكوار تاعي درتهم هنايا كيما هكا في طبسي ولا غرفيه اللي عندكم، داك نخلطه كامل معاه كيما هكا ونحطو على جهة. ومن بعد اش ندير، داك نروح نجيب البيض ثاني، البيض اللي مغليه واحد انا غليت 3 حبات، نتوما ديروا على حساب الكمية اللي عندكم normal. فاني داك نرابيه نحطو على جهة، ونعاود ثاني نجيب ال fromage. fromage ما على باليش وينه اللي تشروه، انا شريت fromage rouge normalement، جابه لي راجلي، جاب لي وحده هيا فاني درتها، وانتوما اي فرماج تبغوا ديروه ديروه عادي، فاني رابوه ديروه. المهم كيما هو هذا هو التزيين تاعو، لازم يكون كيما هكا من الفوق. كنت مخليه شوية viande hachée على جهة، درته كيما هكا من الفوق. والبيض فاني هذا اللي رابيته اللي قلت لكم عليه، فاني داك نديره منه من، والفرماج فاني اللي قلت لكم عليه، فاني داك نديره من ديك الجهة ومن هذه الجهة. هذا هو الكوارط تاعنا، هذا هو الفرماج اللي شفتوه البنات. المهم هذا هو الكوارط تاعنا، ولا عجبتكم الوصفة ولا عجبكم ما تنساوناش البنات غير les j'aime، وما تنساوناش les commentaires الشابين كيما نتوما. واللي موش مشترك في القناة نقول لك اشترك في قناتي. وش نقول لكم البنات، ما تنساوناش les partages les vidéos، partagez les vidéos باش هذيك هي القناة تاعنا تكبر شوية. المهم هذه هي الوصفة الاصلية تاع ناس مستغانم الكوارط. شوفوها البنات كيفاش جا روعه روعه. وهنا نقول لكم البنات خليكم، ونقول لكم البنات مع السلامة في فيديو جاي ان شاء الله. مع السلامة.